الرحيم يا ايها الرياضيين المستمعين، بالنسبة لي انا علاوي الملقب على الحكومة. باكر اللعبة السوق، سوق الشيوخ ونادي اكيد الشطراوي. ايش تتوقعون باللعبة؟ انا متوقع 2-3 الشطري نادي اكيد يفوز، وانا بالرابطة ادفع دعم واشترينا لواعيب. الا لكم جبت لاعب اسباني يلعب بنادي اكل من اسبانيا، تعنيت لاسبانيا جبت لاعب بيجي. شو اسمه؟ الا لكم بكين. يقتل هذا. ارقى دفاع بالعالم وحق موسى بن جعفر، والثاني هو برازيلي. شو اسمه؟ خرب مذهبي، جبت لكم برازيلي يا سوق الشيوخ. شو اسمه؟ فإذا تخسر ما تتركون اللعبة لكم بيه. نيمار جبت نيمار. خلنا لكم علي اليوم تعنيت اسبانيا وجبت بكين دفاع ونيمار البرازيلي، ارجنتيني برازيلي. وين هذا اكيد؟ والليلة ضايفينه وبيتهم بيت احمد خيتي ذاك العشاء بمارس الشيء عندكم. ضربوا الجماعة ما بيهم. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا في سوق الشيوخ. نرحب بهم وكل العراقيين هذه سوق الشيوخ عبادي، كل العراقيين هذه سوق الشيوخ عبادي، كل العراقيين هذه كل العراقيين هذه. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، اهلا اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، اهلا اهلا وسهلا، اهلا. سوق الشيوخ اهلا بيك، سوق الشيوخ اهلا بيك، على الحكومة حييك، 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 هلا بيهم هلا، هلا بيهم هلا، هلا بيهم هلا، حييك، سوق الشيوخ اهلا وسهلا. باسل لا مليون بالبيت زنقتكم وبهاي الاسواق.